عمي، ما نقول خرب روح صدام، نقول الف رحمه على روح صدام. احنا ما احنا نحكي، نقول التاريخ يحكي. تعوف بيتك مفتوح للصبح، ايجارك فلس ونص، قنينه غاز هسه ب 8000 دينار. زين، ما عنده بيش يسوي عچوله؟ حتى چوله انقرضت، ها. استاذ سامر، شلونك؟ حياك خطاب. استاذ سامر خطاب. مرتين. يلا عاد، استاذ كل خطاب. اسم. شلونك؟ حياك. شلون صحتك؟ الله يبارك. والحل احنا يوميا نطلع نناشد ونفس الطاسه ونفس الحمام. شنو المشكلة؟ غير نريد الحل. هسه احنا شباب قاعدين من الشغل عطاله بطاله، ايجار 400,000، ها، جهال، حفاضات، على حليب بالشهر مليون، منين تجيبها؟ هسه اذا ابوك مو حتطلعوني بالتلفزيون، هذا باق وهذا باق. زين، هسه انا ما قاعد من الشغل، شوكل اهلي؟ قاعد ايجار. وقاعد ايجار. لو عندك بيت ملك. مقدم على مال بدل نقدي، انا ابويا شهيد من 2007، مقدم على مال بدل نقدي، هي 10 10 50 مليون، يعطون كل دفعه 10. خابرت محامي، قال لي اعطيك كل دفعه اقطع 4 ملايين، اعطيك 6 ملايين المحامي. زين، انا هسه المن اناشد؟ هسه هاي من صار لي سنتين مقدم على البدل النقدي، شوكت تطلع؟ اخابر محامي يقول لي بالعشرة لي اربعه. المن اناشد هسه؟ يعني هسه اذا نبوق مو تطلعون تقول بح هذا باق، هذا صغير. زين، هسه والحل؟ ايجار مين؟ مصرف مين؟ جاوبني على مود نعرف المن تناشد. هسه يوميا نطلع نناشد، نقول فلان وفلان وفلان، هسه اللي نقول عليه زين يقعد ورا الكرسي يتغير. يعني والحل؟ والحل ب 2007 صعدت ويا رجال كبير ابو تاكسي، قال لي: عمو، ل 2005 اذا صارت حكومه قول الف رحمه على روحه. الحجي قال ل 2005 اذا صارت عندنا دوله وحكومه كل شيء ما عرفت. يعني هذا كله روتين، كل واحد ياخذ مالاته ويروح. اجى الشهر اخذ مالاته وراح. هذول هسه منتسب منتسب اعطيه مليون، ها، هذا بقى عنده يوم واحد، شو تريد يعطيك؟ ماكو، ما يثبتون على الراتب، كلها عندها حوافز. يا استاذ، يا ارحم امك وابوك، لازم نريد لنا حل. هسه المن الناشد؟ المن عليه من نروح؟ قول لنا واحد على من نروح عليه، المن نروح؟ قول لي، صح لو لا؟ يعني شلون منا المرور، منا الشرطه، منا الدوله، منا شغل ماكو عالم. هسه تلحق هذا ابو عربانه، شو الشغل انت لاحق ورا 24 ساعه؟ ابو الامانه، ها، ابو الامانه يشيل الميزان مال ابو المخضر، شي يبيع؟ شي يبيع هو؟ همين الله ترى، والله والله العظيم، والله العظيم احنا اسلام، والله وصى بالفقير، الله وصى بالفقير. استاذ، هسه لمن نريد الناشد؟ هسه انت يوميا حتظل تطلع برنامج وهاي، والحل؟ اكو شيء يتغير؟ اكو شيء غيرته هسه انت بالذات؟ يتوسط ايش وقت؟ هسه 2024، صار لنا 21 سنه، اللي غيرناه اعطيني واحده منهم. ايش غيرنا 21 سنه؟ مو 21 يوم، 21 يوم قبل 21 سنه، ايش غيرنا؟ يرحم امك وابوك، غير شيء تغيير. هسه المن تناشد؟ المن؟ المن هسه المن؟ لو هسه المن تجيب؟